معكم مريم أسبان، براتيسيان ريكي و تيتا هيلر، كوتش تيتا هيلر. اليوم بغيت باش انني نبارطاجي معكم واحد الحاجه. Ça fait plusieurs mois d'abord que des gens me demandent la même question. تيسولوني اشنا هو التيتا هيلين. Alors التيتا هيلين اشنا هو؟ tout simplement c'est une technique. كل واحد فينا تلقاو بان تندعيو بشي حاجات، دي فوا تنوصلوا لهم، دي فوا ما تنوصلوا لهمش. اشنا من الحوايج اللي تيخليونا ما تنوصلوش لداكشي اللي تنتمناو؟ اون برانسيپ كاينه ادعوني استجيب لكم. دونك اون برانسيپ اي حاجه اللي تنتمناوها اون اي سونسي لا ريسيفوار اي الي لا ميتنون. يعني اي حاجه تنتمناو نوصلوا لها تتكون دابا وموجوده. يعني اون فوا كو تنطلبوها تتكون عندنا تمتم. فاشنا هي الحاجه اللي تتحجب علينا هذاك الوصول للهدف ديالنا ولا داكشي اللي تنتمناو؟ تو سامبلومون كاينين دو شوز. يا اما راه حنايا بلاصه ما اننا نامنوا باننا غادي نوصلوا لداك لو ريف ديالنا، دونك تنتمناو شي حاجه ولكن ما تنكونوش مامنين بها 100%. بالعكس تنكونوا مامنين باننا ما غاديش نتوصلوا بها، يعني مامنين بلو مانك. اون ا فوا اون لو مانك et non pas la foi en le fait de recevoir la chose. هذا الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه بعد المره تكونوا مامنين ان الحاجه غادي نوصلوا لها ومالغريسا ما تتوصلناش. وهذه يفو سو بوزي اون كيسيون، يعني الا داك الحاجه جات الواقع ديالنا واش حنايا مستعدين باش انها تكون في حياتنا؟ يعني اسكو ني بري ا لا ريسيفوار. يعني الا داك الحاجه جات في الحياه ديالنا واش ما غاديش تشومبولي كلكو شوز في لا في؟ واش ما غاديش ترولنا؟ واش ما غاديش تاثر لينا على حوايج اخرين؟ واش ما عندناش ان جوجمون بالنسبه للناس اللي عندهم ان موفي جوجمون؟ يعني بالنسبه لنا الناس اللي عندهم هذاك الحاجه هما ناس مثلا ما مزيانينش او لا ايغويست ولا ما نعرف. دونك عندنا واحد لي جوجمون ديغيير، يعني بالنسبه لنا عاطينهم واحد لو تيتر. دونك سكيفي الا جاتنا راه حنا غادي نوليو بحال هكاك، دونك هذاك الحاجه ما مصلحتناش تجي لينا. دونك هذه هي ثاني حاجه. دو شوز هما اللي تيمنعوا علينا لي غيف باش اننا نوصلوا لهم. لو تيتا هيلين سي كوا؟ لو تيتا هيلين سي اون ليكتور. كلنا عارفين بان راه مثلا ملي تنكونوا ناعسين تنبداو نقدروا نحلموا بشي حوايج، تنقدروا نشوفوا شي حوايج ملي ما تيكونش الدماغ ديالنا تيتحكم فيهم. دونك شي حاجه اللي هي تدوز بتلقائيه، بحالها بحال التنفس، بحالها بحال لابو اللي تتجمع الجرحى، بحالها بحال الدم اللي تيجري، بحال كيف ما الشمس تتشرق او لا تتغرب. دونك هما دي شوز اللي تيدوزو بتلقائيه. مي باغ كونطخ ملي تنخدموا الدماغ ديالنا فما تتبقاش تما التلقائيه. السر فين كاين هو اننا نكونوا في واحد لانستون، واحد لو مومون اللي الدماغ ديالنا ما تيكونش تيفكر والاحساس ديالنا ما تيكونش تيحس. يعني تنكونوا في واحد ليطا ديال لا نوتراليتي، تقريبا بحال الشكل ديال فاش تنكونوا جوستومون ناعسين، غير هي تنكونوا tout en étant conscient. يعني une sorte de méditation، واحد الطريقه ديال التامل اللي تنكونوا واعيين بشنو واقع، واعيين بشنو تيوصلنا، وفي نفس الوقت ما تنكونوش مأثرين لا بالفكر ديالنا، طريقه التفكير ديالنا لو مونطال، que ce soit en termes de mémoire ou là en termes de logique. يعني لا لوجيك ما تتكونش خدامه و لا ميموار ما تتكونش خدامه، وهادو هما لي دو فونكسيون ديال لو مونطال. دونك في هذاك لو مومون ملي ما تيكونش خدام جوستومون الفكر ولا الاحاسيس السلبيه باش اننا تنبداو نعطيو دي جوجمون، نعطيو احكام لهداك الشيء اللي تيوصلنا. دونك فاش تنكونوا نوتر ممكن لينا انه يكون ان اكسي لهداك لانفورماسيون، يعني تيكون اكسي لهاد كاع المعلومات اللي في لو مومون بريزون اللي تتخلي انه ما يكونش هذاك لو فيوتور. الا لاحظتوا على حسب القرارات ديالنا تيوقعوا واحد التغييرات. يعني فاش مثلا تنجي تنكون امام خيارين، فاس اون فاس دو شوا، اي تنختار واحد لوبسيون على لوبسيون اخرى. كون اختاريت هذاك لوبسيون اخرى غادي يكون عندي واحد لو فيتور اخر، وهذه انا هي اللي تنسميها القضاء. دونك تنجي انا واحد لو مومون تنختار، وكاين من بعد واحد لي كونسيكونس اللي تيكونوا تيوقعوا هما اللي ما تكونش تنتحكم فيهم.
مي الانسان ديما مخير. بحال الشكل ديال مثلا غادي نمشي غادي نختار انني ناكل مثلا مطيشه ديال الحك بلاصه مثلا مطيشه. فكل وحده عندها لابور ديالها. انايا درت الاختيار ديالي ديال شنو غادي ناخذ. ابخي شنو اللي غادي يبقى في لو كور ديالي شنو اللي ما يبقاش كيفاش لو كور ديالي غيستافد منه. هذه شي حاجه اللي هي جوستومون مسيره. مي كلشي نتائج حتى داك التسيير هما نتائج ديال الاختيارات ديالي. دونك غادي نرجع بالنسبه للاختيارات. دونك فاش تيجي الواحد وتيدير هذاك لا ليكتور انتويتيف ديال اشنا هما لي زيليمون اللي كاينين دابا تيديرهم باش انهم يشوف. لان هذاك لي زيليمون اللي كاينين دابا هما اللي تيحجبوا عليك انك توصل لهذاك لو فو ديالك. باش انك توصل لهذاك لو فو ديالك خاص يوقعوا تغييرات في دابا. قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها. دونك اي كرويونس اي طريقه تفكير عندها واحد الطريق وعندها واحد الطريق اخرى. عندها على الاقل جوج ديال نمطين ديال لي فيوتور ديال المستقبل. دونك الا بغيت انايا نغير المستقبل ديالي فخاصني انني نغير طريقه التفكير ديال دابا. كاينه شي معتقد اللي حابس او لا بوتيتر شي حاجه كانت وقعت ليا دون ان باسي اللي تروماتيزاتني او لا خلاتني انني تنحمي راسي من شي حاجه. ما تنسمحش لراسي تكون عندي واحد الحاجه لان الا وقعتها شنو غيوقع موراها. دونك هاد لي زيليمون هما اللي خاصهم يعني خصهم واحد القراءه ديال لو بريزون باش انك تتشوف اشنا هما لي زيليمون اكطويل كي بلوك هذاك لا ريسبسيون ديال هذاك لو فو. اون فوا كو يعني تدار هذاك لا ليكتور ديال لو مومون بريزون. دونك هو في الصراحه اون فوا كو تتوقف لو مونطال اي تتوقف هذاك لي ريسونتيمون تو بو اكسيدي لي زانفورماسيون اكطويل. يعني تتواصل مع الروح اللي هي لي زانفورماسيون سي لي زانفورماسيون كوسميك يونيفرسال اللي تيكونوا متواصلين مع هذاك الشخص اون ريلاسيون مع هذاك لو دومين بريسي عند لا بيرسون. دونك فاش ممكن انك دير هذاك لا ليكتور تيبانوا لك هذاك لي زيليمون ا اليميني تيبانوا لك هذاك لي بلوكاج تو كومونس جوستومون يعني تشوف اشنا هي بعد المرات تكون حاجه شاده في حاجه حاجه شاده في حاجه. دونك تيخصك انك تمشي للجدر تتعرف اشنا هو الجدر وهذا. اي بها اون فوا كو تو اليمين هاد لي زيليمون الانسان جوستومون ممكن انه يتغير القدر ديالو لو فيتور ديالو وممكن انه يوصل لهذاك جوستومون لهذاك لو فو اللي هو تيطلبو. دونك فوالا دونك لو تيتا هيلين تو سامبلومون سي اون دي تكنيك وحده من التقنيات اللي تتخلي الانسان انه يوصل دون مانيير كي اسي رابيد لهذاك ليطا دو ترانس. واحد ليطا ديال واحد التواصل مع الخالق اللي ما تتبقاش تخدم فيه دماغك. تيكون فريمون مونطال زيرو. دونك الدماغ ما تيكونش تيخدم. لي ريسونتيمون ديالك ما تيبقاوش عندك هذاك لي ريسونتيمون. دونك تتولي في واحد ليطا ديال نوتراليتي. تتكون نوتر في هذاك لو مومون وفي هذاك لو مومون دو نوتراليتي بيسكو ما كاينش داك عندي ايمان في شي حاجه ولا عندي ايمان في لو مونك ديال شي حاجه وهذا. دونك tu es neutre. وفي هذاك لو مومون tu peux justement accéder tu demandes au créateur. دونك تطلب من الله باش انك يكون عندك معلومات انك تواصل مع هذاك المعلومات. دونك فو كو في هذاك الانستون ادعوني استجيب لكم كن فيكون ما عندهاش لي بلوكاج ديالها. بحال مثلا لو فات انني نسول الخالق اشنا هي الحاجه اللي تتمنع باش انها توقع هذه او لا بغيت نعرف اشنا هما لي زانفورماسيون دابا اللي تيمنعوا بيان سور بلا بيرميسيون ديال داك لا بيرسون كي اون فاس ديال لو كليون. دونك اون فوا كو تطلب هذا الدعاء تيبداو يوصلوك لي زانفورماسيون جوستومون. اي في هذاك لو مومون جوستومون تبدا تهضر مع هذاك لو كليون. تقدر تسول مثلا الخالق اشنا هما الحوايج اللي خاصين هذاك الانسان باش انه يتليبيرا. حيت سوفون اون سو بروتيج. بحال مثلا الى هذاك الحاجه جاتني كيفاش غادي تاديني وهذا. دونك اشنو هما لي شوز ا ليبيري شي لا بيرسون باش انها تقدر انها توصل. فوالا دونك تتشوف لا بيرسون شنو خصها شنو هما الدروس اللي خاصها مثلا بعد المرات تتعلم من هذاك الانسان مثلا اللي تلاقاتو او داك السيتوياسيون اللي وقعت له هذا. لان سينو داك السيتوياسيون اصلا غادي تبقى غادي تتعاود.
ou تتكون parmi les blocages justement qui bloquent هذاك le vœu. Donc voilà, كيف ما قلت لكم le theta healing c'est une technique très rapide pour pouvoir accéder à les informations plus et faire une lecture ديال دابا ماشي une lecture, je parle d'une lecture ديال دابا les éléments actuels. C'est parmi les options اللي كاينين في le theta healing. Et en même temps de pouvoir les modifier. Mais c'est dans l'état de neutralité, la validation de la personne qui est en face, justement, tu peux demander à la personne, wesh briti, par exemple, est-ce que tu veux savoir ce que l'on ressent, par exemple, à avoir plus confiance en soi, ou là, par exemple, est-ce que tu veux avoir la définition du créateur de tout ce qui est, par exemple, être un bon enfant ou là est-ce que tu veux avoir la définition de créateur de tout ce qui est de vivre sa vie de tous les jours en étant dans la joie de vivre et d'être en paix. Donc il y a des définitions اللي عاوتاني عندنا فوسي يعني داكشي اللي تعلمناه وداكشي اللي تربينا عليه لا ديفينيسيون اللي وصلتنا ماشي هي لا فري ديفينيسيون ديال الخالق. دونك بعض المرات خص يكون دي رياجستمون. دونك فوالا دونك ما كاينش شي تيليشارجمون ما كاينش شي حاجه تقدر انك تبدلها في شي واحد حتى تيعطيك دو بريفيرونس لا بيرسون لاكور ديالها. دونك tu demandes la personne pour éviter tout choc en retour pour soi-même, je me protège. Donc voilà, تنسول la personne est-ce que tu accepterais de savoir هادي وهادي, est-ce que tu accepterais de remplacer هادي par هادي. Et si bien sûr la personne elle n'est pas d'accord, donc je fais pas, نشوف طرق أخرين وهذا باش نسهل. أو là peut-être je me suis mal exprimée, donc je réadapte justement dès que le changement des croyances. Et des fois donc quand c'est oui, c'est quelque chose qui est rapide, qui est comme c'est kun fayakun. Donc voilà, هذا هو التيتا هيلين.